السبرديلة ديال اليوم هي Nike Air Jordan 1 Low Travis Scott Teamwork 22، خرجت في 2022، والمصمم ديالها هو المغربي خالد نايت زيهو المعروف بالخراز تاع لوس انجلوس، collaboration مع عبد الله تماري المصمم الصاعد من المغرب. خالد عنده محل ديال التخراز في لوس انجلوس، ودائما كانت عنده الفكرة باش يدير سبرديله، لانه هو بحالي مولوع بالسبرديلات. ولا شفتو هنايا la perfection ديالو كي دايره، الخط الصفر تيتلاقى مع الابيض، والسبرديله معروفة بواحد السمية اخرى تارودانت لوس انجلوس، يعني جا من تارودانت حتى لوس انجلوس. وانا عندي الشرف ليا عندي الثانية في la production. خالد جا من تارودانت، وبالنسبة ليا هو الحلم الامريكي الحقيقي، لان خدم بزاف وتعب بزاف اللي وصل لهذا الشيء اللي هو فيه دابا. الفكرة تاع السبرديله كانت في 2021، ومن بعد صمم باش يديرها هو والصديق ديالو في 2022. خالد معروف بزاف في لوس انجلوس، خدم مع ناس كبار بحال سو سيرجن، داني تريهو وجيمي كيمل ولا liste كبيره.